كاينه اللي كتغسل الوالدة ديالها باي خلطه من تيك توك بلا ما تعرف واش تقدر تحرقها ولا دير لها التهاب خطير. هادشي خطير بزاف، خاصكم تاكدوا من المصادر ديالكم. اليوم انا معصب، غادي نهضر على وصفه خلات بزاف ديال العيالات يطيحوا في الغلط قبل ما يجربوها. كاينه اللي كتغسل الوالدة ديالها باي خلطه من تيك توك بلا ما تعرف واش تقدر تحرقها ولا دير لها التهاب خطير. هادشي خطير بزاف، خاصكم تاكدوا من المصادر ديالكم. الخزامه والبابونج ماشي ديما امنين لكل وحده، حتى الحاجة الطبيعية تقدر تضر الا تستعملت بطريقة غلطه. وحتى الا حطيتي الخلطة في الثلاجة، راه الميكروبات ما كتلعبش، وكل جسم كيقدر يتفاعل بطريقة مختلفة. اي وصفه كتستعمل في هذه المنطقة الحساسة خاصها استشاره طبية، ماشي غير فيديو جبد الملايين ديال المشاهدات. قبل ما تجربي اي خلطه منتشرة في الانترنت، سولي طبيبك، حيت صحتك ماشي لعبه ديال الترندات.